اسأل شو اللي خلاه شاب قضى شبابه وعمره من فحوى. مخدرات سموم الليالي والضحى، بالاخر النتيجة انكسرت عصاه ولا كهزت الارض وعلق الزمان والمستقبل اسود. واسأل شو اللي بناه، عم بشوف بعيني كيف عم بخفق الضي، اميات عم تبكي ودموعها زي المي. عم نحكي بس ما في حدا سامع، عم نحكي بس عشان عنا وعم ندافع. انا مش عارف ليش هيك عم بصير، انقتل القلب ومات الضمير. هي نحنا حكينا ومنتساءل على المصير اللي استعملوا ما كان عنده فكرة، حياته نفسه نهارت وبقول كانت ذكرى. اهو بكرة نقول كانت ذكرى وعشنا لها يومين، واهو بكرة نقول كانت ذكرى وعشنا لها يومين، واهو بكرة نقول كانت ذكرى وعشنا لها يومين، واهو بكرة نقول كانت ذكرى وعشنا لها يومين. المثل بيقول الإنسان بيقدر يتعلم من أغلاط نفسه، لازم يوعى ويتفهم. بس هناك اشي أزبط، تقدر تتقدم من أغلاط غيرك والزمان اتكلم. إيانا احنا تجمعنا منعلم ونتعلم، اصحى من الحلم بلاش تقع تتألم. متذكر الماضي اللي فات وقع تسمم، فات بطريق مخدراته جروحه لملم. إيانا ورا بعض منشوف عباره نتندم، خلص بكفي يا الناس شافنا على اللي راحوا. كل واحد قسى وعنا لازم نحس جراحه. صار بالسما سمعت صرخات وصاحوا، تحت تراب ارتاح وانا مرتاحه. شفت غيرك وقع بحفرة الجهالة، بيعاني من ادمان وبيعاني من بطالة. جسمه منهار ولا اولاده فيش اعالة، اتعلم من اغلاطه وفلت هاي الآلة. اكلها زمان ولنفسك فيش كفالة. اصحى اهو بكرة نقول كانت ذكرى وعشنا لها يومين، واهو بكرة نقول كانت ذكرى وعشنا لها يومين، واهو بكرة نقول كانت ذكرى وعشنا لها يومين، واهو بكرة نقول كانت ذكرى وعشنا لها يومين. وهو بكرة منقول كانت ذكرى، بكرة واللي بعده بعد بكرة. والايام بتمر وما حدا باخد عبرة من اللي راحوا وقعوا باكبر حفرة. الزمان غدار يا ناس، قبل مرة قلنا انه ليه خلينا نعاني، بس لازم نحط فكرة براسنا اللي تحمل اساسنا، تفرح ناس نايمين اللي هن مش صاحيين ولا بحدا معترفين. كانت ذكرى وقصة عبرة للي ما نعتبر، سالت عبرة على خدود مرته عاقبها الدهر. دمار عيلته من لاقيه مجرد نظر، على مرته على ابنه بنته شو ذنب القمر. شو صار الدنيا باخر وقتها والشر انتشر بالحارات بالشوارع. والكو اصحوا يا بشر، تجار مخدرات اكتر من تجار الخضر. البزنس والسفر والواقع انهمر. حكينا كثير لازم يصحى الضمير. اتفضل شوف بمجتمعنا ايش بصير، انتشر بيع الابيض وزاد في التدمير. شباب عم تيأس تتجه لعالم خطير، سموم مخدرات بده لو شو ما يصير. بطل عندي حاكي لان اللي حكيته كثير، فساعد حالك قوم من الكابوس. اترك هالشغلات خليها لشعب من تفس في حبوس، لنبني حدودنا ومجتمعنا ايد بايد. الدخان والارجيله والنبيد راح نبيد كرمال مجتمعنا. منفيد للباشا والعبيد من الولد للسيد. رسالة بسمع منها بالبريد راح عيد انا جيت اعطيكوا فكرة ضد مخدرات سموم تكون الكو عبرة. يلا يا شباب للإجاب نعكس صورة بكرة. لو اني كنت بمحاضرة وحكيت لكم عن المخدرات والسموم ما حدا فيكم كان بسمع، لهيك حبيت أأديها مش أغنيها. أنا مش مغني بس مؤثر بمواضيع بالحياة. بتمنى تفهموا رسالتي وتاخذوا رسالتي بعين الاعتبار. النصيحة اليوم ببلاش.